لا بعرف السكر. طيب في بس سؤال معقول انت عايزاني يعني؟ اساله لك وانت تجاوبي عليه؟ تفضل. لا لا ما في لا. سؤال. يعني ما مش بدك عايزه تسالي نفسك اي حاجة؟ يعني مش عايزه تقولي لنفسك ايه يا ترى انا جميلة ليه، انا رقيقه ليه، انا شيك ليه، انا كده ليه؟ لا. مش عايزه تسالي كده لنفسك؟ طب لا. تمام تمام. طب ممكن بقى يعني ايه، طبعا كل واحدة هنساله ونروح ايه وهو يسال. اسالي شعور سؤال لو سمحتي. انا هدي سوسو شعور. اسالي سؤال، اي سؤال يخطر على بالك على شعور. تفضل مرحبا يا شهد. مرحبا يا شعور. طبعا انا شايف ان انت بتحب جدا الملابس الرسمية اللي هي طبعا ال uniform وكرافات ونضاره. هل انت شغال في ال FBI؟ لا. ايه صحيح. طب الموقع الجغرافي بتاعك فين عشان ممكن نبقى نعمل لك زيارة ان شاء الله؟ ادلب، شارع الثورة، قابيل. خلاص بس تجي ادلب انا بخابرك. ما فيش اي مشكلة، ربنا يا رب يساعدك. اقول لك يعني مرتبط بالبقاله بس مش مرتبط بحد تاني. لا مرتبط هون بالروم. يعني انت متزوج؟ هلا ليك في مرتبط بالبقالة وفي مدلل يا ريبطه كمان بجنزير قوي هيك. طيب طيب هقول لك على حاجة جميلة قوي. طب هل انت بتراعي ضميرك في الاسعار وانت بتبيع؟ بس عم بيسالنا قتلي الساعة، عم يتعرف علي مشان اخطبه، قصدي مشان نتعرف. لوتس ما عندك صوت ها؟ الله ينزعك يا شعور، خربت على الزلمة. ما بصير قدم بداله. لا بيجي. تفضل يا بيروتي. قدم قدم عادي، قدم واحد. أنا إلا هي نفس الشيء واحد ما أرحب لوتس. واجي ما عندك صوت. روم لوتس ما عندك صوت، ما عندك صوت لوتس. اسمع ليك، احذف البرنامج، طلع منه وارجع ادخل من اول وجديد. يكون علق. رست يعني كله طار. ارحب يا شعور، ارحب يا بيروتية. لك عنده صوت ما عنده لا. يا لطيف يا لطيف، بسم الله بسم الله، شو عم يصير؟ كلها عم تطير. الو تفرج تفرج، هذا الروم معلق ما بعرف شو صابه. تفرج كلها عم تطير. نعم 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 نعم. اوف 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 37. هذا بصابه توحد هيك. اعطونا مايك، انت على المايك يا روتوس، انت على معلق معلق.